دي اكتر لفة حقيقي انا بحبها، بتكون كده رقيقة وشكلها شيك وفي نفس الوقت سترة وطويلة ولوس، بحس ان هي محققلي كل اللي انا نفسي فيه. فدلوقتي هوريكم بعملها ازاي. اهو. وهنبدأ ان احنا نثبت الطرف ده كده هنا، والطرف التاني هثبته هنا بس من ورا شوية عشان تدي احساس اللوز كده. قبل ما ابدا في اي خطوة مهم قوي ان انا اثبتها من فوق. ماشي، تعالوا بقى اوريكم هنعملها ازاي. هبدا ان انا ارفع دي كده اهي، والطرف الطويل اللي انا كنت مثبتاه من هنا هاخده وهبدا ان انا احطه على البندانه بتاعتي. وهثبت هنا الدبوس وهثبت هنا الدبوس عشان اعمل بيها 7. بس هبدا ان انا اجيب الطرف بتاعي ده اهو، وهبدا ان انا اعمل بيه 7 واثبت بدبوس. ارجع تاني اظبط اللي انا عايزه اظبطه بس كده.